بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يا مالك يا رزاق يا قادر، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. يا رزاق قل هو الله أحد. يا رزاق الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الحمد لله يا رزاق، الحمد لله يا رزاق، الله الصمد يا رزاق. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يا مالك يا رزاق يا قادر، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. يا رزاق قل هو الله أحد. يا رزاق الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الحمد لله يا رزاق، الحمد لله يا رزاق، الله الصمد يا رزاق. حسبنا الله ونعم الوكيل، ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير.